دونك السلام عليكم. شوفوا تو كيفاش نجوتيو ان نوفو شيف، يعني ارتيكل في وسط الشيف، وهو بيدو يعني نطبق على الريسيت. دونك نبداو نمشيو للمنيو كومبوزون كادو، بعد كادو نمشيو اليمون، بعد كليك على نوفو. باش تطلع لي الانترفاس هذه. الانترفاس هذه فيها بارتي تاع تيتر، الياس، الكاتيجوري شيف ولا ريسيت، هذوما لي زيتيكيت لي تاكس، بوبليي ولا مش بوبليي، و بارتي كونتوني اللي لازم نسير فيه ايماج اكسيتيرا. دونك هذوما هما اهم لي بارتي. مثلا نبداو بالتيتر، دونك نسميه شيف باغ اكزومبل. الالياس نخليها هذه باش يجينيريها سيستيم اوتوماتيك من بعد. ونختار الكاتيجوري، انا باش نخدم في وسط الشيف، دونك نسيليكسيوني شيف. وسي باش نخدم في وسط الريسيت، نعمل في الريسيت، دونك نحطها في وسط الريسيت. دونك نختار شيف، بعد ليتيكيت لنا باغ اكزومبل هذوما دي مو كلي باش يكونوا موجودين. دونك عرفت مثلا مو كلي شيف، مو كلي اخر ينجم يكون اذا كان هو كويزين باغ اكزومبل يعمل كويزين فرونسيز، دونك نكتب كويزين فرونسيز. بوبلي هذا خليهم بار ديفو كيما هكاك. من بعد نجيو لنا للكونتونو. الكونتونو نحط اي كونتونو، ما يهمش تو الكونتونو، بعد حط اللي تحبوا عليه. دونك نجي باش نختار الكونتونو هذايا باغ اكزومبل، نعمل كوبي كولي. هلا نجي لنا ديما كي نجي باش نكوبي كونتونو، ديما نكليكي لنا بالدروات ونعمل كولي دو تكست بروت. بعد جي لنا نكليكي كولي، بعد نعمل انسيري، ولا لو تكست هي انسيري. دونك هذا التكست انسيريناه. فما حاجه مهمه حكايه لير لا سويت هذيك كيفاش نعملها، لير بلوس كيفاش نعملها. دونك سهل برشا. نجي في اخر التكست اللي يحب يصير بعده لير لا سويت، نكليكي على مثلا باغ اكزومبل انا اخترت هذا اخر التكست هذا، نكليكي على انسيري ان ليان لير لا سويت. ولا باغ اكزومبل نجي في هذه مثلا، مش اختار نجي بعد هذه، يعني نكليكي على لير لا سويت. فوالا دونك تزادت كي تزاد التري هذا، دونك الي ديجا انسيري. الحاجه الثانيه نسيليكسيوني التكست الكل نتاعي، يا اما نسيليكسيونيه بالكورسور، ولا نعمل كنترول نكليكي في وسط يعني التكست هذايا، ونعمل كنترول سيليكسيوني الكل. بعد نختار جوستيفي، التكست يولي جوستيفي. هذه هي الحاجه الثانيه. الحاجه الثالثه تقعد لي ليماج. دونك نمشي ليماج، لونجلي هذا ايماج، بعد نختار ليماج نتاعي. بيان سور لازم يكون تيليشارجيتها من الاول. دونك نمشي ليماج، باغ اكزومبل نختار ليماج هذه تاع الشيف هذا، سيليكسيونيها ونعمل اوفرير. فوالا لاحظ اللي هي تزادت لنا، ما زادتش الارتيكل. باش نزيدها الارتيكل نكليك على انجستري، يسجل ويقعد في نفس الباج. باش يقعد تو يتيليشارجي ليماج ويسجل الارتيكل. دونك فوالا موديفيكاسيون دو ليليمون سوفغاردي. اذا كان نحب نثبت ليماج نتاعي تزادت ولا لا، نمشي ايماج. لاحظوا اللي هي تزادت. تو نمشي نثبت من الكونتوني نتاعي، نعاود ناكتواليزي شيف. نورمالمون باش نلقى ارتيكل جديد زاد. فوالا هذا هو الارتيكل. دونك هذا هو الارتيكل. هذه جوست نبدلها باش تولي خط. نعاود نسجل. هذا هو الارتيكل. بالنسبه هذا التتر اللي حطيناه، تصويره، الكونتونو ولير بلس. بعد شوف ديريكت بعد هذه بريتيوم سام. نجي نعمل نطلع هنا بريتيوم سام، نلقى حطينا بعدها لير لا سويت. دونك نجي لنا باش نلقى لير لا سويت. دونك اذا كان نحب ندخل الارتيكل نكليك على الفوتو ولا على التيتر ولا على لير بلس، يدخل الارتيكل. كالعادة باش تلاحظوا زاد اللي فيه ايماج،
دونك هذا تكست تبدا فيه ايماج، هذا التكست. هذوما لي تاكس اللي زدناهم اللي هما لنا، زدناهم لنا شيف وكويزين فرونسيس يتزادوا لنا هما كليكابل. فوالا بوبلي دون شيف، وهذايا فيسبوك كومنت. دونك هذا هو كيفاش نزيدو ان نوفو ارتيكل في شيف. دونك فوالا ان ارتيكل شيف تزيد لنا. دونك ديجا مروه تعرف كيفاش تجوتي، و سي لطفي زاد كيف يعرف يجوتي. دونك هذه كيفاش سيرين يعني تنجم تجوتي. كا سي تحق حاجه انا كلمني.